Yes, welcome my dear pupils in this page on page 39 صفحة 39 in your activity book. عندي هاي القطعة أقراها نستفاد من عدها، نستفاد بها كلمات لطيفة وكلمات جديدة نستفاد من عدهن يفيدنا بالمراحل القادمة. Okay, يقول read and complete the advice for coughs and colds. What do you do when you have a cough and cold? ماذا تفعل عندما يكون لديك كف سعال and cold وزكام برد يعني زكام. شو تسوي إذا عندك كف سعال وزكام؟ Here are some ideas for around the world. هذه بعض النصائح أو الأفكار from around the world حول العالم. نترجم هذا المستطيل، هذا مهم ترجمته. lemon يعني ليمون. old قديم، lemon ليمون، عصير الليمون. old قديم. people ناس، bed سرير، شرباية يعني فراش bed. tea شاي. onions بصل. drink يشرب أو اشرب أو مشروب. خلينا نشوف شنو راح تطلع عندي. throat بلعوم أو حنجرة بلعوم. أعيدهن lemon old people bed tea onions drink throat. نسقط ذن الكلمات بهذني الفراغات. شوفوا ذن الفراغات. يس. يقول in China في الصين people often use ginger root. in China في الصين people often الناس غالبا use ginger root to help stop colds. في الصين الناس غالبا كانوا يستخدمون use ginger root جذور الزنجبيل. ginger root جذر الزنجبيل هذا جذر، هاي زنجبيل. ginger زنجبيل، root جذر. to help stop لكي يساعدهم stop colds ليساعدهم بتوقف الزكام البرد. يعني بالصين كانوا يستخدمون ginger root جذر الزنجبيل to help stop colds ليساعدهم على توقف البرد. ginger is an old إن الزنجبيل هو is an old medicine used for more than 2000 years. يقول إن الزنجبيل هو old medicine دواء قديم used استخدم for more لأكثر من 2000 years لأكثر من 2000 سنة. if you have a cold عندما تشعر بالبرد try ginger يقول حاول يعني أن تشرب ginger tea. حاول أن تشرب شاي الزنجبيل يعني العصارة مالته. you can add lemon or orange تستطيع أن تضيف فوقها lemon ليمون or orange يعني هذا الجنجر العصارة مالته يصير من عنده شاي مثل الشاي. number 2 هذا. إذن هنا كتبنا old medicine وهنا tea. in Japan في اليابان هسه هاي in China بالصين عرفنا يستخدمون ginger root. in Japan في اليابان شو يستخدمون؟ in Japan people add الناس يضيفون شو يضيفون؟ فراغ to hot water الماء الحار with ginger and honey. in Japan في اليابان people add الناس يضيفون onions البصل. هذا onions شوفوا هاي الصورة يضيفون البصل نكتب هنا onions يضيفون البصل. to hot water إلى الماء الحار with ginger and honey مع الزنجبيل والعسل. the onions البصل will help سوف يساعد clear your nose تنظيف الأنف and the honey helps your sore throat
يقول البصل will help سوف يساعد clear your nose يساعد تنظيف الأنف and the honey والعسل helps يساعدك على sore throat يساعد هذا التهاب البلعوم. اوكي كتبنا onions كتبنا throat. هاي وين باليابان يستخدمون الانيونز والهوت ووتر والجنجر يس والهني. hot tea الشاي الحار hot tea with honey مع العسل and lemon والليمون is a favorite drink for colds in many countries. يقول إن الشاي الحار والعسل والليمون is favorite هو الشراب المفضل favorite drink for colds للبرد in many countries في عدة بلدان in Spain في إسبانيا هاي إسبانيا many العديد من فراغ also add garlic to stop the cough many people العديد من الناس اكتب people also add garlic كذلك يضيفون garlic الثوم يضيفون الثوم to stop the cough يضيفون الثوم عليه هذا فوق الشاي الحار والعسل والليمون يخلوا فوقها ثوم to stop a cough لكي يتوقف السعال. هاي وين بإسبانيا. in Russia في روسيا some people بعض الناس make hot يصنعون hot فراغ with egg and honey mixed with butter and milk. in Russia some people بعض الناس يصنعون make a hot drink يصنعون شراب حار with egg بالبيض and honey والعسل mixed وينخلط هذا with butter and milk مع الزبد والحليب. يعني كله يخلطون وش يجيبون البيض والعسل egg and honey والزبد والحليب كله يخلطونه ويفورونه يصير hot drink شيء حار يعني شراب حار. this is طبعا هذا وين بروسيا this is هذا good for coughs إنه هذا للسعال جيد يعني نقول good for coughs جيد للسعال. drink الشراب it before you go to bed يقول هذا الشراب تستخدمه قبل ما تذهب إلى البيت إلى النوم قبل ما تنام تشرب هذا الشراب إذا كان عندك سعال. and you will feel better in the morning وستكون أفضل في الصباح. اوكي thank you. هسه كتبنا old اللي ما شافان tea onions throat lemon people drink bed. هاي بعض الأفكار إذا كنت أنت كان عندك cough and cold. اوكي thank you. طبعا هذا مو مهم هذا يعني اللي يحب يقرأ خلي يقرأ ويدزه واللي ما يحب يعني مو مهم ما بذات الأهمية. المهم هو هذا نحله تفهمون كتابته وهذا الإملاء مالته وهذا اللي ينكتبن بالدفتر وينقرأ اللي يحب يدزلي هذا اللي يحب يدزلي ياهن يقراهن ويدزهن إلي ويحلهن يصور ويحل واللي يحب هذا هم يصوره. thank you goodbye.